حبيباتي، j'espère que vous allez bien. البنات، الدراري، bon والله ما شفتونيش البنات، والله راني في حالة اكتئاب، والناس المكتئبين كيما انا، مرض كيما انا، يفهموا. والله كتروا عليا المشاكل البنات، فهمت؟ En fait الاولاد كي يكونوا صغار عندهم des soucis تاعهم، كي يكبروا يكبر معاهم les soucis. المهم كاع الامهات راهي تعاني كيما انا، je suis pas la seule. كاين حوايج je peux نهضرهم، كاين حوايج je peux pas نهضرهم، راك عم بالكم، par rapport les clashs، par rapport واحد الناس هكا ما يفهموكش. ما فهمتش انا. لا اله الا الله محمد رسول الله. كاين واحد الفئة تاع الناس هكا، حاشا اللي ما يستاهلوش، bien sûr، je sais pas moi، هما قاعدين يعملوا في les conneries ويجيو لي انايا توبي الى الله واستغفري وما نعرفش هو وانا خرجت لكم بها طاي طاي، ça fait longtemps قلت لكم انا مش عربيه، انا امازيغيه، ودا الشيء قلته لكم ça fait longtemps. ما عندي علاقة بالحجاب، ما عندي بالعلاقه، ما عندي علاقة بهذاك الشيء كله، انا ما عنديش علاقه، فهمت؟ خاطيني خاطيني، قلتها plusieurs fois، قلتها. حنايا جزيريه، فينا القبايل وفينا الشاويه وفينا المزابيه وفينا تاع العربان هذوكا وفينا العرب وفينا plein plein هكا، يعني قبائل قبائل. احنا لا علاقة بينا تاع بالعرب، لا علاقة. Mais bon ما تفهموش. شو حنقول لكم؟ عائشة رضي الله عنها هم في l'Arabie Saoudite، هم ils ont construit des مرحاض فوق الدار تاعها، فهمتوا؟ وخاطي هذوك الصحابة هذوك نحاو القبور تاعهم الكل وداروا فوق منهم واحد الفندق كبير خلا. Donc انا والعرب انا ما نتفاهمش، فهمت؟ هذيك حريه، فهمت؟ انا نعيش كيما نحب انا وندير واش نحب انا، واحد ما يسالني، tout simplement. وهذه قلتها plusieurs fois، واللي حب يتوب يتوب على روحه، واللي حب يكفر يكفر على روحه، ونبقاو لهنايا، نبقاو حباب كيما هكا. حبوني كيما انا ونحبكم كيما نتوما، et puis c'est tout. واحد ما يدبر على واحد، parce que انا الشيء اللي قاعدة نشوف فيه يصرى في البلاد راهو ما كانش لهنا في فرنسا، في l'Europe هنا، يعني ما كانش. ناس اللي قاعد يهضر عليهم اوبرا هذوكا انا ما نعرفهمش، كل ساعة يهضر على واحد وكلش. نروح انا ندخل في الصفحة تاع هذاك البنادم هذاك، كيما وحده هذيك اللي تباع في القش، هذيك تبيع القش تاع شكون يشريو من عندها؟ تاع ال bordel هما اللي يجيو يشريو من عندها. هذاك القش هذاك كامل محلول من هنايا، وال mini ال mini البنات، trois doigts هكا تحت ال slip، وخاطي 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 الكاشيات وخاطي الشراب وخاطي الباس وخاطي من عشي وخاطي من عشي وخاطي من عشي. هو جايينكم انتم juste في وحده immigrée عندها 34 سنة وجات في ال 88 هنا في فرنسا، ما تعرف والو في البلاد، elle connaît rien du tout. استغفري وتوبي الى الله وتوبي ونعش خرا خرا. نقول لك ما مع المخ تاعي انا مخرول déjà، غير خليوني لكم tranquille. ما نهضرش عليكم، نهضر على les commentaires هذوما اللي نهار كامل يسالوا يحاسبوا في الناس et tout. روح حاسب قاعك d'abord اللي تحاسب الناس et tout. لا اله الا الله محمد رسول الله. دوك حنا ما عرفنا والله. شوفوا حني نفردم فمي، ما نعرف كيف نفردموا. دوك اللي يقولوا certificat، البنات ديروا certificat الترمه نتاعكم نتوما تانك. عرفش انا كيفاه راجل حقاري tout ça، نهار كامل هاي فلانه دارت، فلانه دارت، فلانه دارت، فلانة. رجل خدم على روحك. انت كامل عايش بالطلبه الطلابين. شوف انت نقول لك واحد الحاجة، تروح حبس الكاشيات اللي قاعد تشرو فيهم هذوكا، parce que اللي ريكا هي رقدتهولكم، رقدتهولكم من القدام وحلتهولكم من اللورا. وبلع فمك لا نزيد نفضح اكثر من هيك، بلع فمك. تحشموش تحشموش، تزيدوا تهضروا، تجيو تهضروا. سلام سلام سلام. Bonjour. Merci. Qu'est-ce qu'elle a? Elle marche plus? Ah. كارطة فضت. نشارجيها، نشارجيها عنديش. عم بالكم حتى الواحد خرجت درك باش ندير des photos. والله غير سلفت البنات. Salut, ça va? Ça va, الحمد لله، ça va. اه. ما شاء الله. ميرسي، ربي يحفظك. صار بك، merci beaucoup. ها deux packs. سلام. هم يهبلوا العبد، واحد ما يحكمش في الترمه تاعو، ما يحكمش فيها، وجاي يحكم في الناس وما يعرفش حتى Moins fort, s'il vous plaît. Merci. Ouais, excuse-moi. Pas toute seule. Ouais, excuse-moi. Ouais. المهم ما يعرفش حتى المشاكل تاع الناس ويهضر على المشاكل تاع الناس. J'ai pas compris، ما فهمتش. Prochain arrêt, Grand Place. ال sujet الوحيد اللي تهضروا فيه هو الحواء، parce que ميتين مساكن جيعانين. Bon, c'est normal، واحد عنده 40 عام، 45 عام، مازال قاعد في ال Messenger يلعب، c'est tout à fait normal. اما انا يا بوقوقو، انا اللي زوجت عندي 18 عام، يعني هذاك الشيء اللي قاعد تهضر فيه نتايا انني شبعت، كرهتو كرهتو، tu vois, au point كون يوقف قدامي راجل يدراكيني هكا قادرة ندير فيه motif، والله قادرة ندير فيه motif. واحد كتب لي في، هو مش واحد برك، بلانتنا قاعدين يكتبوا لي tout ça. لا، هو اللي ضحكني تاع الواحد هذا قال لي شنو ما كنيش، قال لي j'ai 22 ans، عجبتيني قتلتيني، j'aimerais bien. انا الشيء هذاك كرهاتو. علاه نروح نرقد معاه؟ نحبو ما نحبوش، الشيء هذا كرهاتو. راح نروح انا مع واحد عنده 22 عام، ليه يتعلم فيا؟ يمكن نروح حتى moi نزني نعمل فضيحه، كي نروح نعمل فضيحة ومع واحد يخلص لي دوك الكارطه تاعي تاع الكار، هي ميته درك. ها كون يحكمني contrôle يدير لي une amende. علاه درك خلي gens qui sont cons يخمو غير على كم كاع جا عندهم كبير 8 سنتيمتر. اوف. Je suis là. Non non non، خويا خويا، نقول لك واحد الحاجه، انني مش صغيره، فهمت؟ ماني صغيره، نعرف صلاحي. انا كي نحب نخرج مع واحد، عندي جنيف هنا حدايا، عندي ساعتين تاع طريق واني في جنيف، واني في جنيف ضرب حتى الله الله، ونروح تميتك نخدم على روحي، نجيب الدراهم حبيبي، فهمتي؟ اما انت ما عندي واش ندير بيك. لا لا لا، كان على المركزة تاعك مش باغيتها، لا كان على الزين تاعك مش باغيته، لا كان عضلات مش باغيته، باغي غير هادو، وهادو ما باغيتهم كبار مش صغار، فهمتي؟ انت ما تقدرش تمد قد تاع جنيف، impossible. ايه راح تلعب؟ راه كان عندك 6 ملايين تشوف تجي هنا تلعب في تيك توك. Jamais jamais فرحني راجل هنا بوردة ولا حاجة comme ça، يجيو غير يتمسخروا، c'est tout. وانا عندي فيه 20 سنتيمتر و15، كي نتوما مهابيل quoi. مرا باش تخرج مع واحد ولا حاجة ولا تصحبو ولا. خص يتفاهموا، يكونوا هنا كيف كيف في الراس، فهمت؟ على الثقافة تاعو، على je sais pas العرف تاعو، على la gentillesse تاعو كيفاه مع المراة. ميرسي. مع la gentillesse تاعو كيفاه مع المراة. انا مش حابة واحد يحبني، انا حابة واحد يحترمني احترام. ما واحد يهضر لي غير بقلاويه، c'est tout، je m'en fous moi القلاوي تاعو انا، qu'est-ce que j'en ai à foutre. هشام bien sûr les gens ils prennent à la légère واش قاعدة نقول. Ça veut dire وحده متلقى رجاله، يعني اي واحد يقدر يجي يقول فيها non. Merci هشام، merci merci، الله يخلف عليك خويا. Les hommes هشام، شي واحد يجي يقول فيها رجاله، نتوما واش بيكم؟ كاينين بنات فاميلا وكاينين بنات ناس ما تقدروش ديروها بهم. Même je suis divorcée ثلاثة مرات وكلش، mais محترمة روحي، نحترم روحي، مانيش خامجة. Même كي كنت نخرج كنت نشرب ولا كنت نعشي، هو نشرب بالدراهم تاعي وندخل الدار تاعي، واحد ما يسالني. هذيك حاجة أخرى، هذيك حابة نعمر راسي حاجة أخرى هذيك. أما حل رجلي اللي يجيبوا الفيا دي mais ça va pas، non mais va te soigner، va. روزا سلام حبيبة. Deux packs. مسمية روح كيما ال rappeur هذاك. شوف ويني الخميس اليوم مانيش حتى راح نقضي، j'ai rien. الكارطة كشوف تاع البيس فضت، يعني ماشي ما جيش باش شارجيها، سلفت دراهم 7 euros pour faire les photos تاع la pièce d'identité parce que احنا نبدلها، donc il me faut des photos، c'est pour ça خرجت وكاش ما نفيلمي لكم هاك شوية في ال marché tout simplement. نعدي من ولا من نستنى واي. Sur n'importe quelle route. كاع les routes يوصلوا de toute façon. ودوك عم بالكم les photos كيفاه ولاو يا البنات. شو نحات les boucles d'oreilles، وهذا خاصك يعود عريان، ونحي ال serre-tête، وخاصك t'attaches les cheveux derrière، وما تضحكيش. ايوا les photos d'identité ولاو كيما هاك درك. راك تشوفوا نروح نحي ال serre-tête هذا، نحكم شعري كل، je l'ai plaqué déjà ب la mousse. اوف المرأة مسكينة الهجالة واش هازة الهم اللي هزاتو كل، اقسم بالله. الولاد les factures يجبدو فيها، ندب المشاكل، ما الغربة ندب تاع ربي كل. الراجل فيه يخمم في المرقازة تاعو tout simplement، هذا الشيء اللي كاين. كنا تفهمونا moi. عمالكم انا كون جاوي نحي السواوي نحي السوا تاعي، انا نقول لكم صح ما بقيتش نسحقها déjà من الاساس. انا me sert à rien du tout، انا نقول لكم صح واش ندير بها انا، واش راح ندير بها انا والله. القلب تاعي ما نقولكمش كيفاه بارد، القلب je peux pas نحيه parce que عايشه به، mais شي لخر j'en ai pas besoin خلاص، ما عندوش استعمال. يخليو لي غير هذيك الثقبه تاع البول tout simplement. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. C'est ouvert؟ C'est ouvert؟ Ouais, merci. والله يا اخي دوك. ها 6 euros les photos. Bon، نخليكم، انا نروح نعمل les photos تاعي ودوك نحلكم ال live. ضحكتيني، انا كنت والله تضحكين عندنا parce que منين تخرجي في ال live والله في البنات يفو. عن بالكم الخدمة هذه تاع les réseaux sociaux هذه يتفلق الراس، خاصك vraiment تكوني وحده vraiment قوية هكا باش تستحملي كي عن بالكش.